صباح الخير، معكم الشيف ليلى. في أيام بفضل عندكم موز مستوي وولادكم ببطلوا ياكلوا منه أو حتى شكله ما كتير حلو للضيافة. مشان هيك رح نتعلم اليوم كيف نستفيد من هالموز المستوي وما نكبن. بوعاء منحط 7 موزات مقشرين مع كوب كبير من السكر، نخفقن منيح مع بعضن بالماكينة حتى ينخلطوا مظبوط، وبعدها منزيد للمحتوى كوب ونص من الطحين مع ملعقة صغيرة من الفانيليا، ملعقة صغيرة من بيكربونات صودا، وملعقتين صغار من بيكنج باودر، وبرش حامض وليمون. منزيد 3 ملاعق من الحليب البودرة ومنحركن منيح مع بعضن. فيكن تحركون بالملعقة أو الماكينة اللي بيناسبكن. من بعدها منرجع منزيد كوب ونص تاني من الطحين، أكيد الطحين لازم يكون منخول، مع نص كوب من الزيت. نرجع منحرك المحتوى. من بعد ما ينخلط منيح منزيد ربع كوب من المي وكوب من القلوبات. هلأ فيكن تحطوا الموجود عندكم بالبيت، نحن رح نحط زبيب، جوز ولوز وكاجو مكسر، أكيد كله بده يكون ني. من بعدها منجيب قلب الكيك وندهنه منيح بالزيت ومنرش عليه الطحين، نسكب المحتوى بقلب الكيك ومنرجع النص التاني على جنب، منزيدله ملعقتين كبار من الكاكاو مع ربع كوب مي ومنحركن منيح مع بعضن. بهالوقت بدي أذكركن لو سمحتوا ما تنسوا تشتركوا بقناتنا لمزيد من الوصفات الشهية والسهلة أكيد، وما تنسوا تكتبوا لنا تعليقاتكم بوصفاتنا، وإذا عندكن أي أسئلة نحن جاهزين تجاوبكن عليها. من بعد بنخلطن منيح منزيدن مع المحتوى بقالب الكيك، نخبط شوي القالب مثل ما نكون شايفين هيك بيطلع منه الهواء. من بعدها بنحطه بالفرن لمدة 35 دقيقة على درجة 180. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكونوا حبيتوها.